في هذا الموضوع نهائيا، ولكن راه ما يمكنش اختي بنادم عنده 100 K باغي يطلع les abonnés على ظهرنا ولا شنو؟ اش هاد البساله وش هاد الحموضة وش هاد التصاره الخاويه بحال اللي قاتلين بو حماره؟ ويلي، اش هاد الشيء؟ بنات، غنهضر على الفيديو اللي تسرب في طنجه. غنعاود لكم انايا داكشي ب les détails. نتوما راكم عارفيني انا good good بحال العيب، واخا يكون فيا نقول فيا. بعدا اول حاجة كنا داخلين للدار مع ديك الوحدة ولا الجوج نتاع الليل، ما مهم، انا ما بقيتش عاقلة كلي. نتوما راكم عارفين طنجه ما كتخواش بالليل. دخلنا معطلين، حنا طالعين اختي حتى كنشوفوا العساس ديال البرطمه في الباب كيصورنا. الفيديو فيه 4 دقائق. حنا كنهزو حوايجنا من ال coffre وداك الشيء. ايوا صافي، حنايا طالعين حتى كنشوف ان السيد كيصورنا، حوايجنا من ال coffre وداك الشيء. ايوا صافي، حنايا طالعين حتى كنشوف ان السيد كيصورنا. بقيت انا كنقول، قلت له: عمي، واش كتصورنا؟ نشوف هكا بهاد الطريقة هذه. قال لي: لا، ما كنصورش. قلت له: راني شتك بعيني كتصور. المهم بقى عليا لا لا، شتك شتك. ما بغاش يعطينا التليفون نهائيا. كنقول له: مسح لنا غير فيديو، علاش كتصورنا؟ باش من صفه؟ انتم راكم عارفين مادام ما عندوش الحق كاع نهائيا يصورك، ما عندوش نهائيا التشهير. علاش اخويا غتصورني انايا؟ شنو دايره؟ واش هزه ما عاد شنو؟ راني شافره باش بنادم انا يصورني قطي؟ شنو بساله هي هذيك؟ صافي، فاش ورانا التليفون لقينا الفيديو فيه 4 دقائق. السيد مني وقفنا وهو تيصورنا. قلنا له: غنعيطوا للبوليس دابا، غنعيطوا للبوليس. السيد مسكين كبير بحال الوالد ديالنا، قال لنا: حنا راعينا له قبل ما تراعيو له نتوما، راعينا له على وليداتو. واش حنايا ولاد الحرام؟ راه حنا ولاد الناس، وانتوما عارفيننا ما كنجبدو حتى شي واحد. واخا بنادم كيصرف فينا العيب ماشي مشكل، منو الله، الله ياخذ الحق. حنا كنشكيو الله، ما علينا. راعينا له الاخر لوليداتو. بقى كيقول لنا: لا، الله يعطيكم السر، بلا ما تعيطوا للبوليس، غير سمحوا ليا كذا هذا. صافي، مسح الفيديو، طلب منا الاعتذار. حتى حنا طلبنا منه اعتذار، واخا اقسم بالله واخا هو اللي غلط في حقنا، قلنا حشومه، راجل قد دبانه. طلبنا منه حتى حنا الاعتذار. صافي، السيد طلبنا الاعتذار، بقات هي هذيك. شوية كدوز واحد 3 ايام ولا بعد شحال دازت حتى كنلقى الفيديو. انايا تحقرتو على السيد، تحقرتو. ما تبقاو تشوفوا القاضي وكيسمع من جوج. بقى غا ماشي تا كلشي يهضر، غير واحد المكان الخبز. حنا طنجه كتعجبنا بزاف. بغيتو تقلبوا علينا ناس طنجه زعما ولا شنو؟ ما فهمتش. حنا طنجه كيبغيونا وتنبغيوهم، وديما كنجيو لطنجه. ماشي اول مرة غادي نجيو، راه من عام ندوز رقدو. وطنجه ما ديال حد، طنجه ديال الشعب كامل. وعاش الملك اختي، عاش الملك. صافي البنات، هادشي اللي كاين. صافي، انا شرحت لكم القصة ب les détails. صافي، هادشي اللي كاين. داكشي اللي تحط ماشي هو اللي تصور. داكشي اللي تحط ماشي هو اللي تصور كامل. علاش ما حطوش؟ راه علاش ما حطوش من الاول؟ فاش قلنا له حيد الفيديو، علاش مصورنا وعلاش هذا، وبقى كيرغبنا مسكين. قلنا ماشي مشكل، صافي. قلنا له: صافي شريف، صافي، عندك وليداتك. بالعكس، حنا ضياف عندكم وتنحماقوا على طنجه، وديما كنجيو، كتعجبنا طنجه وناس طنجه. حنا والله يعمرها سلعه، خدمنا معاهم، ريحنا معاهم. بالعكس، اقسم بالله الى الظرافات اطيب من خلق الله. اقسم بالله طنجه كتعجبنا وناس. قلنا له: صافي شريف، صافي، عندك وليداتك. بالعكس، حنا ضياف عندكم وتنحماقوا على طنجه، وديما كنجيو، كتعجبنا طنجه وناس طنجه. حنا والله يعمرها سلعه، خدمنا معاهم، ريحنا معاهم. بالعكس، اقسم بالله الى الظرافات اطيب من خلق الله. اقسم بالله طنجه كتعجبنا وناسها زوينين. ما عرفتش غير شي براش اللي عنده شي براش عنده 200 K، 100 K، بغيتو تطلعوا les abonnés على ظهرنا. كتموتوا على ال buzz زعما. السيد بقى فيكم. ايوا لعنة الله وعليكم. راه اقسم بالله ونشوف شي كلب او لا شي كلبه جابداني بعدا انا وراجلي، راه اقسم بالله ثم اقسم بالله تنتبع مع القانون. راه حنا كاملين ولاد القانون وكنا كنعرفوا القانون. راه المواقع ماشي هو الواقع. تلقانا الواقع، تلقاونا واقع، حوايجنا نعطيوهم ليكم. بالعكس، خصكم تقولوا حنا ناس جايين ضياف عندكم. خص القاضي كيف ما قلت لكم وكيسمع بجوج. بقى غا مسالي الخلا. حول ولا قوة الا بالله. زعما بالعكس، حنا يجي عندنا بنادم الفاس، اقسم بالله وما عنده فين يبات، نعطيوه دارنا وحنا نخرجوا، اقسم بالله وربي اللي شاهد. ماشي انا نحلف انا على الكذوب، مالي غنخاف انايا قاتله بحماره؟ قال لك عاشر عاد عارف شكون. ويلي، استغفرت الله البنات، اش هادشي؟ اش هادشي اختي؟ ويلي، راكم عارفيني انا ما كنجبد حتى واحد ودريويش وغادا غير مع جنب الحيط. كديروا لكم شي صافي. ما كنتش غندير هاد ال story هذا. انا اصلا الناس ديالي، اقسم بالله حتى واحد ما صيفط ليا انا في هذا الموضوع هذا نهائيا. انا غير كنطلع كنشوف الناس هاضره والناس داويه وباغا تشد. ما فهمتش اختي، بغيت غنفهم، يا ربي خلاها سعيد النصيري عطاني غير شي علامه. هذه ماشي المحكمه، اللي ماشي عند عساس. ها اللي ماشي المحكمه، كيصورها دايز صورها. السيد مسكين العساس راه خدام على وليداتو، خدام على رزقو، لا يحمي المغفلين. وانا اللي غنولي دابا ماشية مديكلاريا وانتم هما المغفلين اللي جالسين كتجبدوا عباد الله في ديورهم، كتجبدوهم باش من دليل اصلا تحطوا الفيديو ولا ماشي فيديو ولا هذا باينة فيها. بنادم هضر، راه نتابعوا على اللي حط الفيديو، غنتابعوا اللي صور. اقسم بالله. ويصور. بالعكس، كون كان فينا الشر كون مشينا حنا، عارفين راسنا ما دايرين والو، خصنا نمشيو نديكلاري ولا عاوتاني هكا خصنا نكونوا. ماشي هكا خصنا نكونوا بالرجوله. اقسم بالله باش يبغيوك الناس خصك تكون هكا، ما خصكش تسمح في حقك نهائيا. حنا راعينا السيد العساس قبل ما تراعيو له نتوما، عاد تجيو نتوما تمشيو عند السيد تبقاو ترشيوه، عاد تجيو نتوما تمشيو عند السيد تبقاو ترشيوه. البنات، بعدا اول حاجة كنبغي نشكر ناس طنجه بزاف على les messages ديالهم الزوينه. دابا اقسم بالله راني كنقرا، الله يخليكم ليا. وشوفوا، حنا راه اقسم بالله حنا براسنا عندنا والدينا وعندنا وليداتنا وما نبغيوهمش كاع ضره تقاس فيهم. واش حنا حتى لهاد الدرجة زعما قلبنا حجر؟ ويلي حشومه. بالعكس، اقسم بالله انا بالعكس مساكن الناس الكبار، اقسم بالله البنات الا فلوسي ديما، اقسم بالله يا ربي تقبل، ما خصنيش نقول هاد الهضرة ولكن ماشي مشكل، جا وقتها غادي نقول. صدقي اختي، ويلي كنقول اختي باش تصدقي. المهم ما علينا. انا الناس الكبار كيبقاو فيا بزاف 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 بزاف، اقسم بالله البنات، حيت انايا اقسم بالله كيعجبوني الناس الكبار يعيشوا بالعكس في سلام. ما كرهت زعما كون كان بامكاني نعاون كاع الناس كاملين، اقسم بالله وربي اللي شاهد. ايوا صافي اختي. طلعوا لي شي stories دابا عاد ديال الناس الفاس اللي كانوا تا هما في المشكل اللي تعداو على العساس. السيدة خرجت كتقول علينا مكاريب، اللي عنده شي 100 K ولا 200 K خصو يتشهر على الظهر ديالنا، حنا الربعه د الكلاب بنيتك كتهضر وحنا العساس. راجلك مصرد لي ال audio من ال compte ديالك، هو باقي كاين، كيقول باللي حنا ضربناه غير بالنص ما قتلناهش. زعما قتلناه حتى تقتلوه عاد نوضو نهضروا. بنيتك كتقول زعما.